السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة وفيديو جديد. اليوم إن شاء الله هو فيديو يوم الأربعاء 15 نوفمبر 2017. قبل ما نبداو النهار ديالنا إن شاء الله بغيت نجاوب على واحد التساؤل تطرح بزاف ملي بديت هاد السلسلة ديال يوميات امرأة جالسة في الدار. هاد التساؤل هو علاش استعملت كلمة جالسة في الدار ماشي جالسة في الدار أو ماشي امرأة ربة بيت. الجواب هو بسيط جدا. اختاريت أنا كلمة جالسة لأنها طبعا في اللهجة المغربية معناها امرأة ربة بيت أو جالسة ما خداماش برا البيت. علاش اختاريت اللهجة المغربية بالضبط؟ لأنني عشت في المجتمع المغربي، عشت المعنى ديال هاد الكلمة هادي في المجتمع المغربي، الخلفيات ديالها شنو كتعني بالضبط هاد الكلمة هادي، يعني بالإيجابيات ديالها وبالسلبيات ديالها. كاينين الناس كيظنوا بأن المرأة جالسة في الدار غير ضيعت حياتها. سمعت أنا هاد العبارة هادي بزاف ملي كنت صغيرة، أن المرأة إلا ما كانتش مهندسة أو طبيبة أو أستاذة أو ممرضة أو يعني واحد العمل اللي كيدخل الفلوس فهي مضيعة غير حياتها. وكاينين الناس اللي أيضا اللي كيعطيو قيمة للمرأة اللي جالسة في الدار، اللي كتربي وليداتها، كتهتم بالدار ديالها، وهذا هو الاختيار ديالها. وأهم شيء بغيت نأكد عليه أن هذا اختيار شخصي، ما يمكنش حنا نفرضوا على شي امرأة تجلس في الدار ولا تخدم. المهم كل واحد وكيفاش خلقه الله سبحانه وتعالى، كل واحد والاحتياجات ديالو، كل واحد والشخصية ديالو، كل واحد وشنو كيشوف الهدف ديالو في الحياة. فكل واحد عنده حرية شخصية كاملة يختار اللي بغا ويعمل اللي بغا، وانا ما عنديش الحق انني نحكم على حتى واحد، كما ان حتى واحد ما عنده الحق يحكم عليا واش انا العمل ديالي في الدار عنده قيمة ولا ما عندوش قيمة، واش انا مضيعة حياتي ولا لا. أنا راضية بالوضعية ديالي وعجباني الحياة ديالي وعاجبني شنو كنعمل. واخا ما عنديش الأولاد أنا اخترت أنني نجلس في الدار ونقوم بهذا العمل هذا، والحمد لله مرتاحة مليون في المية. وكنتمنى لأي سيدة مهما كان الاختيار ديالها يا إما تجلس في الدار أو تشتغل برا المنزل أنها تكون مرتاحة، هذا هو الأهم. ومن بعد هذه المقدمة الطويلة العريضة والشرح العنوان ديال السلسلة نبداو إن شاء الله في اليوم ديالنا. كيف ما كتشوفوا هنايا وجدت الطاولة ديال الفطور اللي فيه البيض والجبن أيضا اللي حضرته معكم البارح، وغنعاود نشرح لكم طريقة تحضير الجبن بالتفصيل في آخر الفيديو. هنايا غنعمل معكم واحد ديكور للمطبخ سهل جدًا، غنستعملوا فيه هاد الكادرات هادو اللي كنت شريتهم من أكسيون ملي كنت وريتكم في هادي واحد جوج ديال الحلقات وفيديوهات. شريتهم من أكسيون كانوا رخاص بزاف. الفكرة هي غناخدو هاد الصور هادو، أنا خديتهم من واحد الكتاب ديال الطبخ قديم، ممكن أيضًا نستعملوا صور من مجلات. لأنني نستعمل هاد الكادرات هادو في المطبخ، أنا غنستعمل هاد التصاور هادو عندهم علاقة بالطبخ. نتوما طبعًا على حسب الغرفة اللي غتستعملوها فيها قلّبوا على تصاور اللي يناسبوا الديكور ديال هاديك الغرفة. طبعًا الحجم ديال هاد الكادرات ممكن يكون كبير أو صغير على حسب الرغبة ديالكم، هذه مجرد فكرة، يعني نتوما صاوبوها على حسب الذوق ديالكم وعلى حسب البيت أو الغرفة اللي غتستعملوها فيها. كنجبدو هاديك التصويرة اللي كتكون داخل الكادر اللي هي هادي، وكنحطوها فوق الورقة ديال المجلة، يعني كنشوفوا بالضبط المنطقة ديال الورقة اللي بغيناها تجي في الكادر، كنحطوا عليها الورقة وكنقطعوا باستعمال المقص، وكنوضعوا هذيك الورقة اللي قطعناها في وسط ديال الكادر، كنردوا الظهر ديال الكادر وكنثبتوه. كل كادر هو مختلف عن الآخر، يعني تقدر تكون فيه طريقة ديال التثبيت مبدلة، ولكن هادو فيهم فحال هادوك الحديدات في الجنب اللي كيطلعوا وكيرجعوا. أنا استعملت المقص باش حليت هاد الكادر هذا، وأيضًا غنستعمل المقص باش نثبتهم عاوتاني. كيف ما قلت لكم أنا هاد الصور هادو خديتهم من واحد الكتاب ديال الطبخ قديم، ممكن تستعملوا مجلات كيكونوا فيهم تصاور جميلة جدًا، إما ديال الطبيعة أو ديال هكذا الطبخ، أكلات جميلة أو الملابس أو أي شيء حتى الرسومات ديال الأطفال ممكن تستعملوهم. وأحسن حاجة في هاد الفكرة هي إلا طلعت لكم في الراس أو تعبتوا من هادي ممكن تبدلوها بسهولة بكل سهولة، وما كلفات حتى شي حاجة. وهذا هو النتيجة. عملت أنا أعشاب ديال الطبخ، أنواع ديال الخس، أنا ديما كنعمل السلطات في العشا يعني، وأيضًا هاد الأدوات ديال الطبخ.
ممكن طبعًا تعملوا أنا غنعملو أنا في الحقيقة ماشي ليلي، عملتهم للعكوزة ديالي أو الأم ديال الزوج ديالي. غتعملهم في المطبخ ديالها، فاختاريت هاد الصور هادو اللي فيهم الأكل. هذه هي الفكرة ديال اليوم، وكنتمنى فعلًا أنكم تجربوها وتعجبكم. إلا عجباتكم وطبقتوها ادعيو معايا هذا هو اللي غنطلب منكم. وصافي ملي ساليت الأعمال ديال المنزل، التنظيف إلى آخره، كان طاح شوية ديال الليل وكنت تقضيت شوية ديال اللحم. يلاه دابا عملتو يلاه كان عندي الوقت اليوم عملتو هكذا في البلاستيكات. هذه الكفتة عملتها على حسب الاحتياجات ديال كل نهار. بزاف ديال الناس كيقولوا لي ما تعملش الكفتة في المجمد لأنها كتسمم. الحقيقة أنا عمري ما سمعت أن الكفتة كتسمم، وهذه سنين وسنين وسنين وأنا يا إما كنشوف الأم ديالي، الجيران، العائلة، الناس كيعملوا الكفتة في المجمد ما كتوقع على حتى شي حاجة. لو كان حدايا الجزار، يعني فحال في المغرب كاين كلشي متوفر وقريب، يعني نتفهم هاد القضية هادي، ولكن أنا بعيد عليا، ما يمكنش كل نهار غنحتاج اللحم أو الكفتة نمشي نشريها. كنعتذر للناس اللي ما كتعجبهمش هاد الفكرة ديال المجمد، ولكن أنا مضطرة. هنايا خديت شوية ديال اللحم، قسّمته هكذا، أغلبية خليت شوية للكسكسو وشوية للحريرة لأن دابا برد الحال، فالحريرة كتنفع في الأيام ديال البرد. ما شريتش اللحم بزاف لأنني كنحاول نتفادى من استعمال اللحوم بزاف، أغلبية كنستعمل السمك أو الخضر، ولكن ضروري مرة من اللحم. هنايا من بعد ما قسّمت هاد اللحم هذا غنوضعه في المجمد، وغنقوم إن شاء الله ببداية تحضير وجبة العشاء. غنحضّر سلطة ديال البطاطس. هنايا وضعت تقريبًا واحد 4 الحبات ديال البطاطس اللي قشّرتهم وقطعتهم مكعبات، زدتهم شوية ديال الملحة وغطيتهم بالما وغنسلقهم حتى يطيبوا. وهنايا غنقوم الطبق الرئيسي ديال العشاء هو الدجاج. غنطيب طاجين ديال الدجاج مخضر بالبصلة والجزر. هنايا عندي 3 إلى 4 ديال الحبات ديال البصل. هاد البصل هذا هو صغير، إلا كان عندكم البصل كبير ممكن تستعملوا 2. ممكن تشلضوا هاد البصل، يعني تقطعوه قطع صغيرة إلا بغيتو. أنا في الحقيقة كنت مزروبة شوية، ف قطعته غير هكذا شرائح وضعته في الطنجرة ديال الضغط، واخا ما غنتفدش عليها، يعني ما يطيبش هاد الدجاج هذا تحت الضغط، غيطيب على نار مهيلة شوية. هنايا ضفت الفوق الدجاج اللي هو طبعًا مغسول، حيدت له الجلدة وغسلناه بالماء والحامض مزيان، ورقّدناه أيضًا في الماء والحامض شوية حتى تحيدات منه داك الزفورية وغسلناه. غنحك فوق منه 5 ديال الفصوص ديال الثوم بحال هاد الطريقة هادي. هو الدجاج كيحتاج التومة بزاف، ضروري ما نستعملو فيه التومة، كيحتاج التومة أكتر من البصل. هنايا من بعد ما حكيت الفصوص ديال الثوم، كاينين ناس كيستعملوا توم بودرة. أنا في رأيي توم بودرة ما كيصلحش في هاد الأطباق التقليدية تمامًا، لأنه الطعم مختلف تمامًا، ما عنده حتى علاقة بالثوم اللي كيكون طري. هنايا ضفت تقريبًا 3 ديال المعالق كبار ديال القزبور والمعدنوس، كنكتّر أنا القزبور على المعدنوس. وغادي نضيف التوابل اللي هي تقريبًا ملعقة كبيرة ديال الكركم أو الخرقوم، وملعقة كبيرة ديال السكينجبير. أيضًا السكينجبير الدجاج كيبغي بزاف السكينجبير، فكنكترو منه. أيضًا هاد 2 ديال التوابل الكركم والسكينجبير أو الزنجبيل صحيين بزاف، فنغتنموا الفرصة ونزيدوهم بكثرة. هنايا زدت تقريبًا نصف ملعقة صغيرة ديال الفلفل الأسود، وغادي نضيف الملح. ما نكتروش الملحة لأننا غسلنا الدجاج بالملحة. ضفت تقريبًا هنايا واحد نصف ملعقة صغيرة، وغنضيف شوية ديال الزعفران شعرة لأنه عندي حيت عندي متوفر، وهو في الحقيقة هاد الطاجين هذا ديال الدجاج ما كيحتاجش الزعفران إلا هو أنه كيعطي واحد الطعم لذيذ وواحد اللون جميل. غنضيف تقريبًا واحد 3 ديال المعالق كبيرة إلى 4 ديال زيت الزيتون، وغنحط هاد الطنجرة فوق نار متوسطة إلى منخفضة، وغنخلي هداك الدجاج يتقلى قبل ما نمرقو باش يطيب. هنايا بالنسبة للبطاطس، قطعت واحد نصف حبة ديال البصل، يعني شلّضتها مزيان
وواحد 2 معالق كبار ديال القزبور والمعدنوس، ونصف ملعقة صغيرة ديال الخل. غادي نضيف الملح تقريبا نصف ملعقة صغيرة. ما ننساش بأننا ملحنا أضفنا الملح للبطاطس ملي كانت كتسلق، ونصف ملعقة صغيرة أو ربع ملعقة أحسن، حيت الكمون يقدر يمرر الماكلة خصوصا إلا كان باقي طري. ربع ملعقة صغيرة ديال الكمون، ممكن تحيدوه تستغناو عليه إلا ما كيعجبكمش الكمون. وغنضيف شوية ديال الفلفل الأسود تقريبا ربع ملعقة صغيرة، طبعا زيت الزيتون شي 2 معالق كبار هكداك، ممكن تزيدوا أو تنقصوا على حسب الرغبة. وطبعا البطاطا مني طابت غنصفيها مزيان من الماء وغنضيفها لهاد الخليط هذا وهي باقا سخونة باش تشرب هاد الصلصة هادي وتجينا منكهة بها. ما تجيش هذيك البطاطا الا بردات ما كتشربش اي خضرة ملي كتسلق، ملي كتبرد ما كتشربش الصلصة، كتبقى باسلة من الداخل. فانا دائما كان نخلط كنوجد الصلصة في الوقت اللي كتكون كتسلق فيه البطاطا أو الباربة أو حتى خيزو شي بعض المرات أو الجزر. ملي كيتسلق وكيطيب كتكون الصلصة واجدة مباشرة، كنصفيه من الماء وكنضيفو لهاد الصلصة هادي باش كيتشربها. دابا من بعد ما تقلى الدجاج مزيان في هاد البصل القزبر المعدنوس الثومة والتوابل، غنضيف شوية ديال الماء تقريبا واحد الكاس صغير وغنقص العافية تماما وغنخليه يطيب على خاطرو. إلا كنتو باغيين نطيبوا هاد الدجاج هذا بسرعة ممكن تسدو عليه في طنجرة الضغط. هنايا قطعت تقريبا 5 ديال الحبات ديال الجزر، قشرتهم قطعتهم هكذا مكعبات صغيرة وغادي نطيبهم مع الدجاج. غنسد الطنجرة ماشي غنسد عليها تماما، غير غنحطها بحيث أن البخار ديال هاد الدجاج هذا يقدر يخرج. وغنقص العافية وغنخليه يطيب على خاطرو تقريبا واحد 45 دقيقة إلى ساعة كاملة ممكن أكتر. الما كيبقى إلا شفنا هاد الدجاج هذا محتاج شوية د الما كنضيفو شوية ما كنكتروش، لأن هاد الدجاج هذا غيطلق الما ديالو ما نكتروش من الما، ولكن نراقبوه إلا شفناه نشف نضيفو شوية ديال الما حتى في الجانب ديال الطنجرة. هنايا كنت باغا نوجد شوية ديال الخبز واخا مشى الحال. بغيت نعجن ولكن قلت غنستعمل هاد الآلة هادي ديال العجن لأنها كتعجن بسرعة، وأيضا كنحاول أنني نستغنى على الخبز ديال الزنقة ولكن للأسف واخا عجنت اليوم ما قدنيش الوقت كان باقي كيطيب في الفران، فحطيت العشاء مع الكمير ديال الزنقة ما كانش عندي الاختيار. هاد الآلة هادي ديال الطبخ هي رائعة، ولو كنت أنا يعني لو خيروني تكون عندي آلة وحدة هادي هي اللي نختارها. كتعجن رائع جدا أحسن من هذيك الكيتشن ايد اللي اللور. هاد الآلة هادي كنستعملها في العجن ملي كنكون مزروبة. هنايا عملت نصف كيلو ديال الدقيق الأبيض وربع كيلو ديال السميدة، ملعقة كبيرة ديال الملح وملعقة كبيرة ونصف ديال الخميرة ديال الخبز و2 معالق كبار ديال زيت الزيتون. وغنبقى نضيف الماء دافي حتى نشوف هاد العجينة هادي تجمعات فحال هكذا. كنخلي هاد الآلة هادي كتعجن حتى كنحس بالعجينة تجمعات، كنضيف الماء شوية تقريبا 2 معالق كبار كل 2 دقايق هكداك، وكنخلي الروبو كيعجن العجينة حتى كتجمع وكتشرب الماء. كنبقى نضيف الماء بشوية بشوية، منقدرش نقول لكم الكمية ديال الماء ولكن عينكم ميزانكم. المهم هو أن هاديك العجينة كتجمع كتولي كتلة واحدة ما كتبقاش موزعة. إلا بقات هكداك مترشة في الطاسة ديال العجانة يعني راه فيها الماء بزاف. ها هي العجينة دلكات مزيان، وهذا الروبو كيف ما قلت لكم كيعجن رائع جدا خصوصا الملاوي والخبز، واخا انا ما كنستعملوش بزاف كنحاول نعجن بيدي. هنايا ملي كنت مزروبة استعملته. بالنسبة للناس اللي غيسولوني على الماركة ديالو والثمن الى اخره غنحاول نخلي لكم الرابط اسفل الفيديو. هو غالي شوية بالنسبة للناس اللي ساكنين في فرنسا والمغرب ما كنظنش واش كاين، ولكن في فرنسا ممكن تشريوه، ولكن كيف ما قلت غالي بزاف. بالنسبة للناس اللي في أمريكا هو في يعني ما غاليش بزاف، ممكن تقريبا نصف الثمن ديال هنا في فرنسا، ولكن كيف ما قلت رائع جدا. كيصاوب كلشي كيطحن كلشي كيعجن رائع. هنايا من بعد ما العجينة جبدتها من الآلة قسمتها على 4 ديال الأجزاء وغنعمل 4 ديال الكرات متساويين.
رشيت شوية ديال السميدة فوق سطح العمل. غنخلي هاد الكرات هادو يرتاحوا شوية قبل ما نشكلهم على شكل خبزات ونحطهم فوق الصينية باش يخمروا. من بعد ما ارتاحت العجينة غنشكلها على شكل خبيزات صغار بحال هاد الطريقة هادي باستعمال السميد، أو ممكن تستعملوا الفينو إلا متوفر عندكم. غنعملوهم في الصينية ديال الفرن وغنخليهم حتى يخمروا مزيان. الصينية ضروري ما نغطيوها، يا اما ندهنوها بشوية ديال الزيت او نغطيوها بورق المطبخ او ورق الطبخ. غنخليو هاد الخبيزات هادو يخمروا تقريبا واحد نصف ساعة حتى يتنفخوا شوية. انا للاسف كيف ما قلت كنت مزروبة ما خليتهمش يخمروا مزيان، وسخنت الفران على درجة حرارة 400 او 200 سلسيوس او 400 فahrenheit وغندخلهم يطيبوا. هنايا كيف ما قلت لكم ما قدنيش الوقت، كان ضروري نحط العشاء. هنايا الدجاج ديالنا طاب وهذيك المريقة ديالو خترات، وايضا الجزر حتى هو طاب ووضعته في الطاجين وغنصب عليه هذيك المريقة والدجاج. وجدت سلطة عادية ديال الخس الأحمر والبصل، وسقيتها بهاديك الصلصة اللي حضرت معاكم في تقريبا واحد 2 فيديوهات سابقين، اللي حلوة اللي فيها العسل، جات لذيذة بزاف. والسلطة ديال البطاطس، وهذا هو العشاء ديالنا. هاد الدجاج هذا جا لذيذ بزاف. السلطة اللي قلت لكم ديال الخس الأخضر والخس الأحمر والبطاطس والخبز للأسف ما وجدش، كان باقي في الفران. فتعشينا وجمعت الطابلة وغسلت الأواني. كيف ما شفتوا هذاك الصينية ديال الفران هزات لي 3 ديال الخبزات فقط، طيبتهم في الفران الكبير وقلت علاش ما نجربش هذا الفران الصغير. بزاف ديال الأخوات سولوني واش كيطيب الخبز. اليوم غادي نجربوه مع بعضياتنا. غنطيب فيه واحد الخبيزة اللي كانت بقات لي. شعلته على درجة حرارة 180 في الأول، ولكن من بعد طلعتها ل200 حيت بان لي ما سخنش مزيان. هاد الخبيزة هادي خمرات مزيان ماشي فحال الخبيزات الآخرين. سخّنت الفران تقريبا واحد 10 ديال الدقائق قبل ما نحط فيه هاد الخبيزة هادي، وتقبتها من الوسط وغنخليها طيب. خدات واحد الوقت في الحقيقة طويل شوية، ما عرفتش واش أنا كنت ناقصة من الفران بزاف. المهم أن الخبيزة طابت، غنوريكم من بعد. هنايا بغيت نعاود نشرح لكم هاد الجبن هذا كيفاش وجدته. بزاف ديال الأخوات سولوني قالوا لي عملتي فيه جوج ديال الحاجات الياغورت وشي حاجة أخرى. أنا استعملت الياغورت فقط، غير هو كان جوج الأنواع ديال الياغورت، ياغورت طبيعي عادي وياغورت طبيعي اللي هو غريك. هاد الكريك هذا متوفر في المغرب كاين. الفرق ما بين الكريك والعادي هو أن الكريك كيكون فيه نسبة الدهون أكبر من الياغورت الطبيعي العادي. يعني إلا استعملتوا مثلًا واحد 4 ديال الأكواب ديال الياغورت غريك غيعطيكم واحد الكمية أكبر ديال الجبن من إلا استعملتوا ياغورت طبيعي عادي اللي كيكون فيه الماء، نسبة الماء أكبر. هاد الجبن هذا اللي كتشوفوه هنايا هو اللي عملت معاكم البارح ديال الياغورت فقط، ما زدتلو حتى شي حاجة. كانوا فيه الياغورت الطبيعي العادي والياغورت الطبيعي الغريك فقط. خليته كيقطر تقريبا يوم ونصف. كيف ما كتشوفوا كيجي كريمي، كيجي زوين، كيجي لذيذ في الطعم ديالو. ونسبة الدهون كيف ما قلت لكم ماشي فحال هذاك الجبن الكريمي اللي كنطيبوا اللي كنعملوا به التشيز كيك هذاك بوحديتو. حتى هو ممكن تاكلوه. انا كيف ما شفتوني في الاول ديال الفيديو حطيت شوية منه في الفطور، وسولت الزوج ديالو قلت له سولته واش عجبك، قال لي مزيان. وقلت له شكون اللي حسن واش هذا ولا فيلادلفيا. ما عرفتش واش كان كيجاملني ولا بصح، ولكن قال لي هذا جاه حسن من هذاك الجبن فيلادلفيا. هو في الحقيقة الطعم ديالو زوين وكريمي، ولكن فيه نسبة ديال الدهون كيف ما قلت لكم كبيرة. هذا هو الجبن اللي حضرناه بالياغورت الطبيعي فقط. ممكن تزيدوا له الملحة إلا بغيتو، ممكن تخليوه هكذاك. المهم هو نخليو هاد بجوج بهم يقطروا مزيان من الماء. هذا هو الخطوة الأساسية. إلا احتفظتوا بهم في الثلاجة ممكن تخليهم حتى ل48 ساعة هما كيقطروا من الماء، ما كيوقع لهم حتى شي حاجة. هذه هي الخبيزة ديالنا في الفران تنفخات وبدات كطيب مزيان.
كيف ما قُلت لكم هاد الفران هذا جرّبته معاكم اليوم، هو في الحقيقة كيطيّب ولكن كياخد وقت طويل. بالنسبة للناس اللي غيسولوني على هاد التوب ديال الجبن اللي كنقطّر فيه الجبن، بغيت نوريه لكم. هادي مصبّنة يعني مستعملة، صبّنتها وناشفة. هو مثقّب بزاف ولكن ملي كنبغيو نعملو فيه الجبن كنطويوه على 4 ولا على 8 ديال المرات. الميزة ديالو هو أنه كيهبّط الماء كامل والجبن ما كيهبطش ما بين الثقوب. كيولي فحال هكذا كنطويوه تقريبًا على 8 ديال الطبقات. غنخلي لكم إن شاء الله حتى هو الرابط ديالو أسفل الفيديو منين شريته أنا. هاد القطعة هادي استعملتها وصبّنتها، وهادي باقا جديدة عمري ما استعملتها. الطريقة ديال الغسل ديال هاد الثوب هذا، هادي باقا فازكة يعني باقا مبللة يلاه صبّنتها، كنطلق عليها الماء سخون ديال الروبيني وكنبقى نشللها هكذا بلا صابون بلا والو حتى كيهبط منها داك الجبن كامل. عاد كنزيد لها في الآخر شوية ديال الصابون أيضًا كنطلق عليها الماء حتى كتولي نقية ما كيبقى فيها حتى حاجة، وكنحطها في البالكون حتى كتيبس. هذا هو الخبز ديالنا هذاك اللي كبير شوية طيبته في الفران الكبير، وهاديك الصغيرة اللي على اليسار طيبتها في الفران الصغير. كيف ما قلت لكم هذاك الفران الصغير الناس اللي يسولوني نعم كيطيب الخبز، غير هو كيتعطل بزاف. وطبعا الا كانت عندك واحد الكمية كبيرة ديال الخبز راه غتبقى مدة طويلة، ولكن هو كيصلاح الا كانت السيدة غطيب غير خبيزة ولا جوج يعني يقدر يطيب لك الخبز. ولا كنتي مضطرة ما عندكش الفران تخسر لك ولا ما عندكش الفران ديال الكبير، ممكن ديباني به. هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى إن شاء الله ما نكونش ثقيلة على القلب ديالكم واستفدتوا شي حاجة واستمتعتوا بهذا الفيديو هذا. أنا كنقول لكم شكرًا بزاف، بزاف دائمًا كتخليو لي تعاليق رائعة كتمشي direct للقلب، كتفرحني. الله يجازيكم بخير، شكرًا بزاف، بزاف، بزاف على التعاليق الرائعة ديالكم. ولا عندكم شي أسئلة وما جاوبتكمش سمحوا لي بزاف، أنا كنحاول ما أمكن أنني نجاوب على الأسئلة يا إما في التعاليق يا إما في الفيديوهات. إلا ما جاوبتكمش سمحوا لي، غير عاودوا سولوني وأنا إن شاء الله غنحاول نقرا كل شي، جميع التعاليق نجاوب على جميع الأسئلة. كنقول لكم شهية طيبة وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.